لو ابنك عنده سعال ديكي يبقى الفيديو ده ليك. جايلك ب5 حاجات تقدر تحمي ابنك من السعال الديكي. اول واهم حاجه هي التطعيمات، والتطعيمات دي بتكون في التطعيمات الاساسيه في السنه الاولى من العمر. تاني حاجه، بالله عليكي بلاشي التجمع في الاماكن المزدحمه. ممكن طفلك يتنقل ليه العدوى عن طريق رذاذ من اي طفل اخر مصاب، خاصه لو طفلك مناعته قليله. ودي الحاجه الثالثه اللي انا جايلك بيها، لازم نقوي الجهاز المناعي للطفل في كبسولات اسمها برونكو فاكسون. عايزه تعرفي بنستخدمها ازاي او الكورس بتاعها ازاي؟ اكتبي في التعليقات وان شاء الله اقول لك عليها. رابع حاجه، علمي طفلك ازاي يغسل ايده، لان دي اهم طريقه لمنع انتشار العدوى. خامس حاجه ودي اهم حاجه دي ليكي انت، ازاي تتابعي كح الطفل. هل الطفل ده بيكح باستمرار؟ هل الكحه بتيجي معاها صعوبه في التنفس؟ لان دي ممكن تبقى بدايه عرض من اعراض السعال الديكي، وساعتها لازم تتابعي أو تتواصلي مع الطبيب المعالج. لو عندك أي سؤال اسألي الخال.